كيفكم ويسعد أوقاتكم. معكم ملاك النمر من قناة Just Eat It. رح نعمل اليوم مع بعض وصفة جدا طيبة وجدا سهلة، وإن شاء الله رح تعجبكم ورح نطلع عن المألوف. رح نعمل اليوم مع بعض الدجاج المشوي، لكن رح نستخدم بس الأعشاب العطرية فيه، وما رح نستخدم أي نوع بهارات. رح تكون وصفة جدا مميزة ورح تعجبكم، وإن شاء الله راح تكون طريقتها سهلة وراح يكون طعمها ولا أروع. لكن بالبداية وقبل ما نبلش بطريقة العمل بحب أذكركم بالاشتراك بقناتي واللايك للفيديو، تفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد من القناة. تعالوا نشوف مع بعض طريقة العمل. بالبداية هون أنا استخدمت دجاجة كاملة، وزنها 1200 جرام، نظفتها ونشفتها كتير منيح. وهلأ هون بالمعلقة رح أحاول أفصل الجلد عن الدجاجة لحتى أقدر أحط الحشوة تحت الجلد، ورح نحاول نفصل الجلد من جميع الجهات. هلأ لهاي الطريقة حصرا رح نعمل 3 فتحات بالفخذ، بس بالفخذ رح نعمل الفتحات. هلأ هون رح أبلش بالأعشاب اللي رح أستخدمها. هلأ هون أنا استخدمت الميرمية، طبعا الأعشاب اللي رح نستخدمها أعشاب عطرية، وكمان رح استخدم معها الزعتر البري، نكهته جدا طيبة وريحته مع الدجاج رح تطلع جدا رائعة. رح استخدم النعناع، ورح استخدم الروزماري، كمان بحكوا لها إكليل الجبل، وكمان بحكوا لها الحصلبان. طبعا نكهتها وريحتها رح تطلع جدا طيبة. رح استخدم الملح، ورح نحط زيت الزيتون. طبعا أنا هون مباشرة استخدمت الفرامة لحتى تعطينا نتيجة سريعة، وممكن كمان تفرموها بالإيد، ما في مشكلة. المهم بالنتيجة إنه نحصل عليهم يكونوا جدا ناعمين. رح أخذ نص الكمية رح أحطها من برا، والنص الثاني رح أحطه تحت الجلد من جميع الجهات. رح أحاول قد ما أقدر أحط الأعشاب داخل الدجاجة لحتى تاخد النكهة بشكل أفضل. طبعا الأعشاب يفضل إنها تكون فريش، ما تكون مجففة. طبعا رح أتركها لمدة 2 ل3 ساعات لحتى تاخد النكهة منيح. هلأ هون بعد 2.5 ساعات تقريبا رح أجيب مي مغلية، رح أنزل فيها ليمونة، ورح أحط رشة ملح. رح أخلي الليمونة تغلي شوي لمدة 2 3 دقايق بالمي الساخنة، وبعدها رح أطلعها. بعد 2.5 ساعات جبت الدجاجة، ورح أستخدم الزبدة. من جهة السفينة رح أستخدم مكعبين من الزبدة لحتى أغطيها، سمك المكعب تقريبا 1 سنتي، ورح أحط مكعب من الزبدة داخل الدجاجة. هلأ هون الليمونة رح أعمل فيها عدة ثقوب، ورح أدخلها كمان جوا الدجاجة. يعني إحنا هون حطينا الليمونة والزبدة جوا الدجاجة، وحطينا مكعبين من الزبدة على صدر الدجاج. هلأ هون رح أربط الدجاجة منيح. بالبداية رح أربطها من جهة الرجلين، بعدها رح أخدها من وراء الفخذ، ورح ألف الدجاجة وأرجع أثبت الإيدين. طبعا انتو بتقدروا تثبتوها بالطريقة اللي انتو متعودين عليها، لكن لحتى نحصل على أفضل شكل للدجاجة بأثناء الاستواء بالفرن، هاي أفضل طريقة. وهلأ هون أنا حطيتها بالبايركس اللي بستخدمه، تحطوها بأي صينية عندكم. رح أستخدم البصل رح أقطعه بالنص، وما رح أشيل قشره، رح أحطه بهذا الشكل أوزعه حواليها. الثوم بنفس الطريقة رح أستخدم راس كامل من الثوم، وما رح أشيل القشر تبعه. طبعا بالنسبة للجلد اللي انمزع شوي معنا راح أثبته بنكاشة الأسنان لحتى يكون شكلها أفضل ويكون منظرها الجمالي أفضل وقت الاستواء بالفرن. راح أدخلها الفرن مدة 1.5 ساعة.
طبعا الفرن على درجة حرارة 200 ل230 تقريبا. هلأ هون بهذا الوقت راح أبلش أجهز الرز حطيته بالمي لمدة نص ساعة وغسلته كتير منيح. هلأ هون على النار راح أحط معه مكعب من الزبدة وراح أحركهم مع بعض لحتى يدوب الزبدة فيه. طبعا بتقدروا تحطوا زيت وبتقدروا تحطوا أي إشي أخف، لكن هيك راح تكون نكهته أطيب بما إنه إحنا عاملين الدجاج بالزبدة. وهلأ هون بعد ما دابت الزبدة رح أنزل المي، رح أحط معلقة صغيرة من الهيل، رح أحط عليها كمان معلقة من البهارات المشكلة، ورح أحط عليها كمان بهارات الدجاجة بتعطي نكهة طيبة، وأكيد رح نحط الملح. طبعا بالنسبة للبهارات بتقدروا تستخدموا البهارات اللي بتحبوها للرز، وبالنسبة للزبدة كمان بيعطي طراوة كتير للرز ونكهته مميزة. هلأ هون بعد ما نضج عندي الرز رح أنزل على الوجه مكعبين إلى 3 مكعبات من الزبدة، كمان بيعزز النكهة وبيعطي طعم جدا رائع. طبعا هاي الوصفة أبدا غير مناسبة لأصحاب الرجيم، لكن طعمها جدا طيبة وبجد بنصحكم تجربوها. هيك بعد ما نضج عندي الرز صار عندي جاهز. وما تنسوا بعد ساعة تطلعوها من الفرن لحتى تمسحوا وجه الدجاجة بالزبدة اللي دابت لحتى تعطيها قرمشة أكتر وتخليها طبعا طرية من جوا. بعدها رح نرجعها على الفرن لمدة نص ساعة، وبعدها رح نطلعها من الفرن، رح تكون ضلت بالفرن ساعة ونص. هلأ هون بعد ساعة ونص أنا طلعتها. طبعا ما في داعي أبدا نحمر الوجه من فوق لأنه هو رح يكون لحاله تحمر. هلأ هون رح أطلع الليمونة من جوا. اللي رح نعمله بهاي المرحلة رح أشيل الدجاجة من كل الزبدة والدسم، ورح أبلش أشيل القشر عن البصل والثوم لحتى نعمل فيها صوص. رح نعمل صوص اسمه جريفي. رح نحط البصل والثوم والزبدة وكل الدسم والبصل والثوم رح ننزله بطبق تاني. طبعا بنفس الطبق لأنه بيكون لسه ساخن رح أحط الدجاجة ورح أرجع أفوتها على الفرن لحتى تضل بحرارة الفرن لأنه بيكون لسه ساخن، وطبعا لحتى تتحمر من تحت. هلأ هون على النار رح نعمل الجريفي صوص. رح نحاول نفتح البصل، وبعدها لما يبلش يغلي عندي الزبدة رح أنزل عليها 3 ل4 معالق من الطحين، رح أحركهم. هلأ هون رح أحط الملح ورح أحط الفلفل الأسود، رح أحركهم مع بعض، وبس يتسبكوا مع بعض رح أنزل عليهم المي. طبعا بالنسبة لكمية المي حسب كمية الصوص شو راح يحتاج معكم، حسب قد ايه انتو بدكم اياه تقيل. رح أحركهم مع بعض، وبعدها رح أحطه بالخلاط لحتى يصير عندي قوامه ناعم. هلأ هون بعد ما صار عندي قوامه ناعم رح أحطه بالطبق المناسب إله. وهيك بعد ما كملنا الوصفة طلعت الدجاجة. طبعا لاحظوا ما شاء الله قديه متحمرة وقديه ماخذة لون رائع. طبعا هيك أنا ما حمرتها من فوق، هي بس أخذت اللون من الزبدة اللي حطيناها. راح أفرجيكم قديه هي مستوية وقديه حتى السفينة طرية ومش ناشفة أبدا. طبعا ريحة ونكهة الزعتر والنعنع مع الميرامية والروزماري جدا رائعة، وأخذت لون أكتر من رائع. بجد بنصحكم تجربوها. وصفة مش تقليدية، بعيدة عن الوصفات اللي احنا متعودين عليها، لكن نكهتها جدا مميزة وريحتها ولا أروع. بجد وصفة تستحق التجربة. وهيك بنكون كملنا وصفتنا لليوم، إن شاء الله بتكون نالت على إعجابكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا الاشتراك بالقناة واللايك للفيديو، تفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد من القناة.
وإذا بدكم أي وصفة أو عندكم أي كومنت اتركوه تحت أسفل الفيديو بخانة التعليقات. معكم ملاك النمر من قناة Just Eat It.